مرحبا بكم، مرحبا بالناس الكل وين ما كانوا يسمعوا فينا. فرحانه برشا. انا جيت بحذانا عندها مديده، ما جاتش بحذانا في فم، واللي ما يعرفش اللي هي كانت عندها التجربه معايا انا ورفع المجدي نسلموا عليه برشا، وسماح زاده يا حسره عايشوش. دخلت صباح نسلموا على جميع المستمعين اللي يسمعوا في راديو اي اف ام. ويا حسره عرفت نوستالجيك دخلت. كبرنا وحدك كبرت انا انت صغير. مازلت مزيانه ومازلت صغرونه. فرحانه برشا انك جيت بحذانا عايشوشه. فرحانه برشا اللي انا نرى فيك تو ايفولو معناها افيك لو طون. والله جو سوي تري فيير عايشك صافي والله سان في انورمون بليزير. عايشوشه اللي انت بحذانا اليوم نحكيو على كليبك جديد اللي هو اوماج لوالدك ربي يرحمه ان شاء الله وربي يصبركم، اللي هو كليب تعبت. كان تحكي لي عايشه كيفاش جات الفكره انك تعمل الكليب هذايا؟ حسيتو ثيرابي ليك انت؟ اي هكا حبيت نديفولي فيه شويه لي سنتيمون نتاعي. دونك ملي مات بابا جو سوي ارتيست على فان. دونك عرفت نلوج في غنيه تعبر على الاحاسيس اللي جوايا كيما يقول المصري. دونك صاحبتي اللي كانت معايا اللي هي رباب حسني اللي انا عشيرتي معناها، قلت لها رباب ساتوزي معناها خاطر لوجت غنيات ما قيتش. وجربت كانت اول تجربه لها، وبالنسبه لي انا جو تري ساتيسفيت et très contente. c'est pas une chanson commerciale, c'est une chanson عملتها روحي. je voulais partager ça avec le grand public, mes followers معناها اللي نحبهم. je voulais partager ça avec eux. ارتحت بعدها؟ اي فما انرجي كبيره برشا هكا. وتعرف كي حضرت في حاسه نوفل كنت معامله مش باش نبكي معناها. دايوغ مع الاعداد قلت لهم راهو معناها ما تقولوش راهو باش نبكي وراهو باش نعملوا هكا حكايه. لا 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 سا فا ايتر اوثنتيك سورتو كو سي با ان سوجي اللي انا نتاجر بيه معناها. وبكيت عند نوفل جوستومون برشا تهموك كي قريت لي كومونتير. فما قالوا لي مالك قالوا لك يزي عايشه ما تتاجرش بوفات بوك، اللي هو ما نعرفش انا صعيب انسان عادي انه يتاجر بوفات بو. اي حاجه تنجم تتاجر بها انتر جيمي، اما الموت مستحيل معناها بالحق مستحيل نتصور روحي ولا حتى اي عبد اخر. دونك سيتي اوثنتيك، سيتي تري سانسير. فوالا. وفات بوك قداش بدلتك عايشه؟ للاحسن ولا للافضل ولا انت قل لي قداش بدلتك للاحسن ولا للاسوء؟ بدلتني للاحسن، بدلتني برشا للاحسن. قويتني. أول حاجة ساعة علاقة بينك وبين ربي تكبر برشا. الحمد لله يا ربي على نعمة الإيمان. دونك وليت نرى الأشياء منظور آخر، وليت متصالحة مع الموت. نحب نقابل ربي، نحب نقابل وجه ربي، نحب نقابل بابا نهار ان شاء الله بعد عمر طويل. ان شاء الله بعد عمر طويل. توت فاسون ماناش هاربين منها، عرفت هذيك هي بعد عمر طويل. توت فاسون on vit avec كيما هو كان يقول لي سي لا في معناها ça fait partie de la vie. دونك باش نموت توا ولا من بعد المهم حسن الخاتمه. دونك سي surtout la croyance avec Dieu. c'est حاجه spirituelle ولات برشا. je suis devenue pratiquante très croyante. دونك الحمد لله معناها بديت بدلتني للاحسن. يمكن نقول ما خسرتش، هو سي فري خساره في الدنيا، ام تدخل نهاريخ ان شاء الله يا رب نقابله. عملت تاتو باسم والدك خالد. اكزاكتومون. كيفاش جاتك سورتو اللي انت قلت انه كونتر وخفت لا معناها تعرف انه تاتو حرام؟ ما نعرفش حرام ولا حلال، انا مانيش مؤهله باش نحرم ولا نحلل. هو اكل حرام ولا حلال هذوك وتلقاهم من عند عبيد صدقني اللي افعالهم لا تفرق منها من الحلال لحرام. دونك سيتي هكا حاجه بالنسبه لي انا بيرسونيل، حبيت نخلد اسمه. عملت له تاتو انا من قبل راهو من قبل نقول لهم نحب نعمل له تاتو، مي c'était une question تاع exactement ما بين الحرام والحلال، المباح ولا غير مباح. دونك من بعد كي مات جي با ايزيتي تو كلمت التاتوير نتاعي قلت له راني سي بون. قداش كي تشوفوا هكا بين يديك شنو الاحساس اللي يجيك؟ نبوسو بوس اسمه ربي يرحمه. ربي يرحمه يفضل لك ما عندك يفضل لي بارون الكل. سورتو نفس الميساج اللي عطيته في الواحد، بروفيتي من العباد اللي تحبوهم. والله هكا ذيك لا فيزيون اللي تتبدل في كي تخرج من الدار تعاود ترجع تقولها ولا تكلمها مع حاجتك بحاجه تو بيزون دو كيلكو شوز. وليت اتاشي اكثر لعائلتك. عائله عندي وليت بالحق تعرفش معناها عائله، تعرفش معناها صحاب، تعرفش معناها محبه، تعرفش معناها بديت اخر وقت تعديه مع العبد هذيك اللي تحبه. وقفوا معك؟ شكون وقف معك؟ والله يا أميمة تعرف جيتي تري سوربريز.
أصحابي 10 عمري هذوك موجودين، معناها لا شك فيهم، ما كنتش نشك فيهم. ساندرا، ايزر، أصحابي الآخرين اللي مش معروفين، عائلتي. فما عباد ما جيتش ميم با كل يوم أنا وياها كل يوم، وتجيكش ميم با نهار الأولاني بتي علت أنا ما نعرفش عليك في الوقت هذاك أنت كيفاش، كم سي معناها أنا حاجتي بيك في وقت آخر. جو نسي با. عبيد عاديين، صحابك عاديين ولا من الميدان الفني؟ فما من الميدان، فما وفما من توت فاسون. جو روبروش با معناها اللي يحب يجيني يحب جاني مي لامور اللي عطاوه لي معناها صحابي مو كومبلي سوفيزامون. قلت انه وفاة بوك بدلتك لدرجة انك ما عادش تقبل في برنامج ديما لاباس حتى حد ولا حتى شخص انه يقلل من شأنك ولا يستهزئ بيك، كيما اللي صار مع زياد مكي في ديما لاباس. لهالدرجة الباساج هذاك نتاع زياد مكي أثر فيك ووجعك؟ عاود تفرجت فيه ريتك عادي معناها حتى رياكسيون؟ جو في ان ايفور ومايما، جو في ان ايفور سي نورمال في تلفزة معناها، مش الباساج الاخراني بكل مع سامي عرفتوا اللي معنا وفي الورتاني، اللي معنا وفي الورتاني وليماج هذيك اللي عطاها لي معناها من اخيب، هذيك من اخيب لي سوفونير عندي معناها، وحتى معناها للغران بوبليك معناها سيتي حاجه اللي كسرت لي شويه خدمتي معناها. انا نخدم ومن بعد انت تجي تكسلي خدمتي وتبدا هكا تو بروفوك وكل. جو ناكسبت بلو اي دايوغ ما عادش نمشي لي زيميسيون الكل، وليت نصفي برشا معناها. ما جو ني با بوزوان دون اباريسيون اللي تقلقني، ما عادش لا مهنيا لا دون مانيير معناها سور لو بلان بيرسونيل، ما عادش لا متهيئه نفسيا، مش ما جو فاكسيني تتحمل. علاش حاجه تقلقني؟ ما نيفيت حاجات يقلقونا معناها. انا من موت بابا ولا قبل من موت بابا دايوغ كنت انفيتي في اي اف ام وجي با اكسبتي عند حصه من الحصص نتاعكم. مي نعرف اللي انت باغ اكزومبل حتى كان باش تنفيتيني وباش تبدا هكا تبربش شويه فما اون مانيير، فما حاجات، فما اون معناها هكا اون سامباتي، سا جو لاكسبت افيك ان غران كور. كيفاش كانت ردود الفعل عايشوش؟ ردود الفعل بين جينيرالمون باهي 80% يقول باهي. فما برشا اثرت فيهم، فما برشا حيرت فيهم المواجع. قريت لي كومنتير سور يوتيوب برشا يقول لك بكيتنا عايشه. مو اللي يحس بالحكايه ولا يذوقها العبد هو، اما اللي يحس بالحكايه ما ينجم كان يتفاعل، خاطر هذوك بالحق العباد اللي تفهمني ديجا سور انستغرام اللي هكا طلع لي شويه المورال. سيتي سي بيرسون لا اللي يقولوا لي راه اون فيكو لا ميم شوز وكل. اللي ما عاشش الحكايه يشوف الغنايه والكليب بطريقه اخرى ما ينجمش يحس بها 100%. معناها يقول لك بون جي بتيتر جي با ترو ابريسي ولا في شخص يبدا يتهاكم عليا ولا فهمت. دونك بون جو ريسبكت تو الموند، مي الحمد لله اللي فما عباد عجبتهم. في بيريود وفاه والدك خرجت على الانستغرام، انت نعرفوك عايشه اكتيف برشا على الانستغرام، تو بارتاج بريسك حياتك معناها الكوتيديان نتاعك مع لي زابوني لي فان اللي يتبعوا فيك. خرجت معناها حكيت على والدك برشا، قعدوا باهتين يقولوا عايشه مش لهالدرجه معناها مومون دو تريستيس بارتاجي مع لي فان نتاعك. Non, pas tout de suite. Je l'ai partagé après un jour peut-être voilà je ne sais pas ما نتفكرش بالضبط mais c'est بعد tu as besoin ou même والله معناها ريت لو سنتيمون هذيك يخليك. توت فازون انا ما نحبش برشا الدراما وديجا قلتها جيم با نكره الدراما. ريت تبدا عندك مشكله نحكيها باغ اكزومبل مروه متقلقه من داخل وشي تريست وكل مي ما نعديش التريستيس هذيك للعباد. دايوغ وقت اللي بابا مات وحكيت عليها قلت راني دخلت ونضحك معاه ونفدلك ومعناها تقول بسيكوبات مي جيم با لا تريستيس. نبكي وي مي نحب هكا جو شانج ان بو لو مود. دونك جو لي بارتاجي باسكو جافي بوزوان دو مي فولوورز اللي تبعوني باش يسبورتيوك ويقفوا معاك. وقفوا معاك برشا والله برشا والله. جو سوي ريكونيسانت للعباد اللي وقفت معايا، العباد اللي كلمتني، العباد اللي حكيت اللي كيزون بارتاجي لور اكسبيريونس معايا. دونك جو سوي تري ريكونيسانت. انستغرام
انستغرام عايشه من الممثله وليت انستغراموز بريسك معناها تعمل دي بوب تخدم شي خدمه نتاع انستغراموز يقلقك انه يقولوا عايشه عطيه انستغراموز ايش معناها هم انستغراموز هي اللي تعمل بوب لي برودوي هي البارتاج باش نجم نفهم اكثر سيرين عبد النور ترى انستغراموز مي سيرين عبد النور ماهيش كل يوم تعمل سيرين عبد النور وتمكيج وافيك دي مارك كونو وتلبس وهذايا من عند هذا وانا جيتي سوربريز معناها كيف برشا فنانين ايش نقول لك je dis que je suis une actrice ou je suis une artiste qui représente des marques. علاش qui représente je suis pas une vitrine للعباد الكل معناها مصباح ما تلقانيش عند اكس وبعد نفس الدومين d'activité تلقاني عند هذاك وعند هذاك نعرف انا je signe des contrats avec des marques précises معناها en exclusivité avec ces marques là وما نبدلش معناها فما une continuité donc نعرفش كي نسمي هذا انستغراموس اوكي مي انا قلقك معناها الكلمه ما تحبهاش لا علاش تقلقني نو با دو تو لا بالعكس اما فما اهل الدومين خير مني فما دي نون كي سون انستغراموز انفلونسوز نكون ارتيست و انفلونسوز مي انستغراموز خير مني ويخدموا في خدمه بالكدا معناها سي لور جوب قاعده تربح من انستغرام تفرجت في حكايه تونسيه والفلوس اللي يربحوا فيهم لي انستغرامور ما تفرجتش مي بيان سور جو غاني دو لارجون اون ترافاي اكثر من التمثيل ولا اكثر من التمثيل في تونس أكثر من التمثيل في تونس يعني لقيت البديل البديل انك تربح فلوس سورتو اللي تبع خدمتك شويه قرايتي عامله مانجمنت شو سي اكزاكتومون مناجي في روحي جرابل الخدمه هذه اكيد باش تجي نهار و سافا فينير كيما الفيسبوك نقص الانستغرام باش يجي نهار ويتنحى دونك ربح خيالي عايشه ولا لا ما عنديش ربح خيالي في تونس ما عنديش ربح خيالي في تونس جو بونس با بين وبين لا ما نعرف بين ما عنديش بين والله العظيم نقول لك حاجه وميمه كيما نهار تنجم تربح كيما نهار لي نجم شهر يجيك تخدم فيه نجم شهر لي معناها بالحق ما حسبتش والله لا حسبت انا نعرفك اللي انت مغرومه بالمسرح وبدايتك كانت في المسرح بعدت على المسرح عايشه وين مشيت علاش وليت مركزه والله مانيش مركزه الظروف تخليك تركز والخدمه تخليك تركز مي جو reprends très bientôt c'est ça je me ressource avec ça et d'ailleurs je manque d'inspiration لايامات هذوما على خاطرني بعيده على المسرح وبعيده على الاكتينغ مي جو reprends très خمم انك ترجع خمم مني نرجع بروحي معناها avec ma propre production قاعده تتفرج في مسرحيات عندي برشا اخر مسرحيه تبعتها متاع جميله الشيحي عجبتك جميلة نعرفها صاحبتك باش تكون اوبجيكتيف والله العظيم مش تروب اوبجيكتيف بالعكس معناها مش حتى صاحبتي برك عجبتني المسرحيه وبالحق ما فهمتش بعض ردود الفعل اللي انا قلت ما عنديش اكسبليكاسيون جميله شيحي اللي قالت رانيا تومي برا امشي اقرا مسرح باش تعمل مسرح باش يكون اكثر معناها تكون اكثر متمكنه ما نعرفش تفرجت عليها رانيا ولا سمعت عليها في مع فيصل الحبيري رانيا تعجبني ديجا كطفله وكانيماتريس محلاها معناها الا سور تري تري بيان دونك كممثله ما مريتش لو اقترح عليك فيصل الحبيري ترى روحك في الغول هذاك اللي تعمل فيه رانيا حتى الموضوع ما عنديش فكره عليه باغ كونتر رجل ومراه قبلت فيصل ولا قال لي جا تفرج في مسرحيه ووقتها نخدم مي تو كي نتفرج ولا نعطيك اش قولك فيها ككرونيكوز باهيه برشا تعجبني elle assure très très bien elle est classe elle est belle فما ايفوليوشن من رانيا نتاع الميتيو اللي هي اليوم موجوده وحتى من اول لي زاباريسيون وما كانتش سهله بالنسبه لها التجربه من الاول باش تاخذ بلاتو ومن بعد تكون كرونيكوز ما كانتش سهله مع اسامي كبار دونك فريمون برافو متأيد كلام جميله برا اقرا مسرح بوركوا با انا ناخذ راني نصيحه من عند هذه باش تحطها تيتر فيا فيه الو عايشه عطيه رانيا تومي برا اقرا مسرح انا لقيت لكم التيتر اليوم ما يهمكش في التيتر انا جو سوي بور حتى كي تبدا دوي باش انك تعمل حاجه جو سوي بور انك تمشي تقراها معناها انا باغ اكزومبل ما نجحتش في اي اف علاش ما نجح طول حطوني قدام ميكرو دونك ما نجحتش على خاطر ما عملتش même pas une formation donc j'étais ايات
directrice d'antenne وقتها كي قالت لي تعمل فورماسيون قلت لها وي مي توا جو suis pas passionnée en fait. ما تخممش انك تجدد تجربه اذاعيه وانت ديجا عملت مع امين قاره في شلت وقتها؟ non la radio c'est pas une passion pour moi. تلفزة أكثر تحب الكاميرا لما حالها هي الراديو اللي تتشافر توا احنا يا فين تي في تتفرجوا عليك سور يوتيوب دونك ولينا نتشافوا كيفنا كيف التلفزة صحيح توا يمكن نخمم شنو الحاجة اللي عايشة تقول عليها ستوب في الانستغرام ما نحبش نبارتاجيها هذه حاجة زون روج بالنسبة لي أنا ما نحبش نبارتاجيها مع لي فولورز نتاعي سيتادير حياتي الخاصة فما برشا راهو صحابي قلت لك 10 عمري يقراو معايا لا فامي ساعات جو بارتاج ان تو بتي بو معني مي سينون ما نبارتاجيش برشا ما عبيد ما تعرفش بالحق ريالمون سكو جو في يراو كان البراني تختار معناها شنو اللي تبارتاجا وشنو اللي ما يتبارتاجيش انت قلت ما نحبش نبارتاجي امي واختي خاطر باش ما يتسبوش ما نقراش كومونتير خايب ما سيرين عبد النور ما كانت عطيت لي ليكزامبل تاع سيرين تبارتاجي ولادها نهار كانت عرست très bien elle assume très bien peut-être je ne sais pas أميمة je ne sais pas peut-être الأم مش كيما بون هي صغارها c'est vrai mais je ne sais pas réellement ما تحطيتش في الموقف هذا. une autre vie وين وصلت القضية بينك وبين الحوار التونسي؟ في المحكمة مازال ما واليوم كيف غيري دايوغ اليوم جيتي افيك ان كليون كيف القضيه نتاعهم عندها عام ونفس نفس المشكل على نفس الموضوع نتاع عروسه وعريس دونك سيتي لو ميم تروك كيف واقفه مي راجل في الحبس توت فاسون توا انت هبط قلت انا صحيح متغش عليه لكن ما نتشمتش وحد ما يتمنى انه والله يا أميمة سي بيزار نقول دايوغ العداله معناها بالحق ما نتشمتش في عباد تدخل الحبس معناها toute façon je ne sais pas ما نحبش je veux pas commenter sur ça خاطر بالحق ما نعرفش توا بعد ما بردت عايشه وارتحت كي خاطر نتصور وقتها في فوفعه وغش وخرجت عملت فيديو عملت البوز وصاروا بعد منها فيديوهات الضحك منهم نور اللي نسلموا عليها. سونيا دهماني خرجت وحلفت براس بنتها قالت انا والله ما في باليش وكان في بالي الحكايه دي باش تغش البنيات راني ما نعملهاش. عاودت مع هيدي زعيم زاده كيف قالت انه الحكايه هذه كانت في مخها هي اللي اقترحت مش امين قاري اقترح عليها. ما نجمتش تصدقها حتى بعد ما بردت كي ما عاودتش سمعتها سونيا دهماني. انا مشكلتي ما كانتش مع سونيا دهماني معناها سيتي با افيك سونيا دهماني والمشكله ما كانتش زاده مع بون امين قارسي باسكو هو في بالو مي مشكله كانت لي مع ديريكتور دو برود. انت قلت امين قاره انت مشيت حكيت لامين قاره وامين قاره هو اللي خذيلك فكرتك. هو مش هو اللي هو ان فيت يعرف شنو معناها انا مشيت حكيت معاه وعلى اساس هو قال لي اجا للحوار معناها ومن بعد قال لي انا باش نعملها الفكره قلت له كيفاش امين سا سفي با معناها كيفاش تعملها الفكره قال لي بان ناخذ لي كا وانت تاخذ الاعمال فهمت. قلت له بون اوكي قال لي قلت له وقتاش تعملها قال لي انا في رمضان قلت له انا باش نهبطها راه ومن بعد مشيت قال لي باهي قابل فاضل واعطيه الفكره وكل قلت له انا عندي لاكور راه من التاسعه قابل فاضل عطيت لو سي دي فما راني كما قلنا في الفيديو فما راني انا مشكلتي ما كانتش الفكره اساسا مشكلتنا مش الفكره مشكلتنا النسخ مشكلتنا لو بلاجيا اللي صار معناها هنا وميمة انت تعمل باغ اكزومبل تجيب انفيتي تسالوا سؤالات هذوك تجي نفس الانفيتي الانفيت بعدك انت معناها ولا سمعتها سمعت سونيا الدهماني سمعتها كي قالت انه جابوا لها الكوندكتور بوتيتر جابوا لها كوندكتور نقول لك انا حاجه ما هو اللي كان قبلك قال لك فما حاجات تروكي اللي كان باكوش وسيم انا نقول لك حاجه كي تبدا دودون في الزبله اي با ما تجيكش لانفي باش دو فومير pourquoi elle a fait احنا on l'a truqué pourquoi elle a fait بالك هي حست روحها متقلقه non c'est pas vrai on a vécu l'expérience عايشه تقول انا ما يجينيش هكا باش نو مش هيك مش مره في اثنين مش ثلاثه مش مره في اثنين في ثلاثه مش حكايه الورده مش حكايه الكزاس مش حكايه لانفي دو فوميسمون مش حكايه برشا حكايات معناها برشا مش حكايه القهوه مش حكايه اللي حكيتها في البلاتو واللي ما فهمش منها ما صارت معنا احنا غالمون واحد جاي طيش البوبيل من الواحد ما صارتش معاه بوركوا حكيت عليها وهي على اساس ما تفرجتش فيها
حكيت على حاجات موجودين في فسالي جوست انت فسالي لوجيكمون كومون سا سفي معناها حتى عاد المنفذ وحتى في الواحد قالوا لنا فريمون نسخ معناها سي دو كوبي كولي كومون تو اكسبليك سي دو كوبي كولي ما عرفش انا بمعرفتي بسونيا الدهماني بتاتر باش انا مش في شخص هذا اي باش بمعرفتي ما نتصورش لها الدرجه سونيا الدهماني باش تشوف وتجي تحلف براس بنتها وتقول لك يا عايشه ويا ساندرا وراس بنتي كان في بالي بيكم الحكايه هذه باش توجعكم ولا الحكايه هذه صارت راني ما نعملهاش. اي صارت الله غالب صارت وفي نفس النهار اللي احنا باش نخرجوا فيه لا فيديو معناها لي كوانسيدونس ياسر كبار يعني هما في بالهم بيكم انتم باش تهبطوا الفيديو هما هبطوها قبلكم بيان سور هما علاش معناها علاش لي كوانسيدونس هذوما الكل pourquoi ces coïncidences علاش نفس الموضوع ونفس المواضيع في نفس الموضوع ونفسها علاش لكن عايشه تتصور انه بعدك البوليميك اللي صارت الحلقه نتاعك عرفت نجاح كبير ووصلت دخلت للتوندونس لو كان ما صارش هذاك الكل زعما تعمل نفس النجاح هذاك تعمل نجاح اما je sais pas peut-être bien sûr le polémique pour être honnête معناها البوليميك عاونتنا معناها ça booste un peu donc oui c'est normal ou même pour être honnête ايش بكم وقفتوا عملتوا حلقتين وقفتوا ما وقفناش احنا صورنا ونستناو في 2020 على خاطر فما دي بارتنير معانا عندنا دي كابسول سان سبونسور وتعرف البرودكسيون تحب لها فلوس دونك نصوروا دي كابسول فيهم دي سبونسور وفما دي كابسول ما فيهمش دي سبونسور دونك لي كليون يحب ابارتير من 2020 يعني باش ترجع ابارتير من 2020 ابارتير من 2020 موجوده لو يتصلوا بك قناه الحوار ويقولوا لك نحبوها تتعدى عنا تقبل ما خممتش فيها هك هاني جبتها لك انا على غفله لو فما احتمال انك تقبل ما نتصورش ما يتصلوش بيا ما نجمش نجيبك وحدي خاطر معايا ساندرا الشحاوي في الفيديو لازم هي تكون موجوده باش نجم ناخذ القرار حسيت انه فما احتمال انك تقبل مادام هكا تخمم انا ياسر عمليه معناها ريت انا وياك عندنا مشكله مع بعضنا بيرسونيل ولا ما نعرفش انا مادام فما مصلحه مشتركه ما بيناتنا ناخذ في الخدمه نخدم je suis très professionnelle j'essaie d'être très professionnelle من المشكله هذه وليت ما عادش تحضر في قناه الحوار التونسي ما عادش يستدعوك بيان سور ما عادش عيطوا لك لا ما عادش عيطوا لي شو ما عادش عيطوا لي كيفاش معناها يصير مشاكل ما بيناتنا ويعيطوا لي سا سفي با اخر مره كنت موجوده في قناه الحوار التونسي ككرونيكوز في برنامج حكايه رمضان حكايه رمضان مع نوفل الورتاني جيتي انفيتي عند سامي الفهري في فكره سامي الفهري سيتي لان دي بلو بو باساج عندي عديته واقتنعت انه سامي ما يحبكش ولا يحبك وقت لا ما الحقيقه il n'a pas exprimé ses sentiments معناها il était très professionnel le gars donc معناها ما عنديش حتى مشكله مع ما c'était un très beau passage من احسن لي باساج اللي عديتهم فريمون معناها جو غارد ان تري بو سوفينير وعلاش كانوا من احسن لي باساج اللي عديتهم على خاطر سامي الفهري ولا انت حسيت روحك دابور فريق الاعداد فيه هيتي زعيم وانا ما نشكش في اعداد هيتي زعيم و سيتي فريمون ان نيفو هكا معناها تري كلاس très classe. Il y avait un petit quota انا j'adore le déjà يقولوا لي شبيك تتبدل من الانترفيو خاطر ça dépend من اللي قاعد يسال فيا معني donc tout dépend de l'autre si elle est intelligente je m'adapte en fait البسي نتاعي يقول لي tu es une éponge كاين اللي يعني يعمل لي في انترفيو ويبدا هكا بيس الحشيك شويه دونك انا نبدا ابسل منه انت كيف جاوك تو non je suis très bien même لكن من بعد سامي بلبزع معاك كي جاب ايمن لاسيق وزياد مكي دايوغ ربحت يعني حسيت روحك هكا غيظك كيفاش فشيت فيهم غيظك كي حكموا لصالحك c'est une question d'estime de soi mais ça se fait pas ce qu'ils ont fait d'ailleurs ما عنديش commentaire حسيتهم مسؤولك من شخصك ومن كرامتك ça se fait pas sur le plan professionnel personnel ça se fait pas il faut pas profiter d'un plateau باش تجي تفش غيدك في شكون وانا ما نعيبش عليهم هما اكثر من اللي نعيب على ايمن اللي انا نحترمه برشا واللي انا عندنا علاقه قعدت باهيه اتصلش بيك ايمن من بعد في مولد والدي اتصل بيا ومعناها بالحق
ça m'a touchée. زيد ماكي ما كلمكش اعتذر بالك شي قال لك يمكن لزيت لك شويه نعرفوا اللي انتم اصحاب في الدنيا زيد كيتولي ما نعرفش كلمني في موتويلتي ولا جو مو سوفيان با مي ليه ما اعتذرش يتولي من وقتها نو جو بونس با صحيح ولا غلط مخطوبه وتعيش في قصه حب على قريب العرس فيك تضحك خاطر انا انتظرت انك تسالني كيستيون هذه بالحق والله ما عادش الخطيب اللي شفناه في التصويره والخاتم هذاك اللي ما عادش قلت انه فكره العرس بعيده عليا وما نخممش فيها انا هذيك مشكلتي ما عادش خاطر ديما توهقني فكره العرس تلمون شي انديبوندونت وتلمون نقول انا نحب راجل ارجل مني ديما نقولها لصحابي تلمون ما عندكش فكره معناها شو غيريير دونك جو ناكسبت با لو بروفيل نتاع راجل يبدا اقل مني ولا اللي عرفتهم الكل شخصيتهم مش قويه لا باش نقول لك ما خليهم بتاتر شخصيتهم قويه ما انا ما تفاهمتش معاهم اما لو بارتنير اللي نحب نكمل مع حياتي لازم يكون بالحق لو كريتير الاولاني كنت عندي دي كريتير اخرين توا بعد سورتو بعد موت بابا لو كريتير هذاك سي لو اوبليغاتوار واش في واحد يشبه البوك الله يرحمه ماذا بيك هكا الله يرحمه papa n'était pas parfait hein. Pour moi c'était le papa parfait mais il avait هانك قلت سي maladresse mais bien sûr فما حاجات في بابا نتمنيهم في انا عقلانيه راهو مش على خاطر بابا توفى الله يرحمه دونك فما حاجه لي جو في با جو ne mélange pas معناها جو في لا بار دي شوز mais فما حاجات اكيد في بابا في حنيه بابا في حب بابا اللي مانيش باش نلقاها في حتى راجل مي لازم فما حاجات كي كومبل فيد هذاك عايشة عطية فكرة الحجاب واردة ونجم نتحجب على قريب صحيح ولا غلط؟ غلط عمري ما قلت هذا لا نسأل فيك أنا صحيح وإلا غلط؟ خاطر لا غلط توا بور لو مومون ماهوش قريب الحجاب وباش يسبوني بيان سور في التيتر هذايا اللي حافظتهم لي تيتر باش يسبوني في التيتر هذايا مي بالنسبه لي انا ماهيش لابسه اللي باش تحكم عليا فما حاجات اخرين بريوريتير وبوتيتر جو نسي با كين قلت انك انت رجعيه رجعيه سكيزوفرين شويه سكيزوفرين برشا مش شويه معناها بالحق راه في الدار تراني حاجه اخرى ما بين صحابي تراني حاجه اخرى وساعات هكا نترشق نتاع حكايات نتاع ارتيست معناها اي ارتيست هو اللي سكيزوفرين جو بونس سكيزوفرين بيبولير كل شيء نجم تعتزل عايشه تخمم هكا نهار تعتزل وتسكر عليك الابواب الشهره كل وتعيش في وحدك من غير ما الناس تعرفك شنو تعمل وما تعملش كان عرس بوسيم يوسف نعملها باسم يوسف وسيم يوسف تعرفوش شيخ تفرجني شيخ وسيم يوسف احسن واكثر شيخ معناها نحبه واقرب لقلبي هذا شيخ عقلاني برشا عقلانيين ديجا في الخليج يحبوهوش على خاطر العقلانيه نتاعو وتري مودرن في التفاسير نتاعو ونحب راجل كيفه منين هو من الخليج جو سي با اكزاكتومون منين بالضبط سعوديه بتاتر متزوج ولا متزوج وديما يخاف من مرته دايما تقبل انك تكون الزوجه الثانيه غادي وارد انهم يعرفوا بمراه اخرى هو وارد على الاخر تقبل ولا لا نحب راجل كيفه معني نحب راجل كيفه يخاف ربي وراجل وريسبونسابل وضامر ياسر لا بوكو دومور ياسر عنده هومور سعيد الجزيري شيخ سعيد الجزيري قلت في ستاتيو ليك قلت نحبك وتمنيت اني نسلم عليك وشكرك من بعد شكرني وتقبلنا فما الكوتيديان هكا برشا الله خير والله قابلنا وجاي في موت بابا الله يرحمه وقعدنا نتقابلوا ومشيت للاذاعه وتوا نحترمه برشا il est très moderne d'ailleurs c'est un docteur في الماتيماتيك بروف دو مات نحب الدين والعقلانيه كي يبداو مع بعضهم هذيك اش نحب تو سكي لوجيك في الدين ما نحبش التعصب نكره التعصب كلمك من بعد منك ليه اتصلت بيه قابلته قلت لك تقابلنا جاي في موت بابا وتقابلنا لي اون ايتي اون كونتاكت من بعد الباساج هذاك كلمني ما صدقتش لي هو كلمني ولين قابلته ولين شكرني في الاذاعه باش صدقت قلت بكشي ميغالو يعمل في صحيح ولا غلط عايشه مريم بن شعبان رفضتك في كاستينغ وطردتك قداش قديمه الحكايه اميمه ما غير اسمي ما قلناش في القديمه ما قلتش الاسم دونك مريم بن شعبان هي اللي طردتك ما قلتش الاسم شفت في اوتاش
مريم بن شعبان. مريم بن شعبان بحق تربيتك؟ هو طريقة متاعها متاع مريم نجم تكون كانت شوية معناها هكا c'était pas souple. Les manières نتاعها كيفاش عادت لي لو كاستينغ وكل مي حكايتي جافي 17 ans عندها 10 سنين. علاش عايشة لليوم ما خرجتش لمصر كيما رشا معاوية كيما جوليا الشواشي؟ Je suis pas prête tout simplement. Je suis pas prête. ترى رشا معاوية بريت انها تكون موجودة في مصر؟ هي بيان سور elle assume معناها هي حرة وهي تبع فيها؟ نو. عليه؟ مانيش معجبة. مش كنتوا صحاب انت وياها؟ هي توا de toute façon je la respecte معناها ما عندي حتى شيء ضدها مي مانيش نتبع فيها. وجوليا؟ كيف ما قابلتها مرة برك. باهي عايشة قلت انه صحيح ولا لا انك تحب تسمي بنتك نهار اخر على اسم كلبتك اما؟ قلت نحب نسميها اما ما قلتش اسم كلبتي شو الاخر. هو انا اسم الاولاني والله البارح نتفرج فيه وما سبت با نورمال قلت اما خاطر دوب ما سالني هادي العايم جيتي هكا بخيت وانا كنت نحب نسمي بنتي اما بيسكو جي با يو انكور معناها دونفون سميت كلبتي اما مي نو جو في شونجي دو ديدي معناها وليت تخمم في ردود فعل التوانسه ريت روحك والله ليه والله بالحق خاطر اما سي لو نون كو جادور. قلت انك تتمنى انك تتبنى صغير؟ اي نتمنى التوا سي دان اوبجيكتيف كو ان شاء الله نهار يخرج جاتان. تولي كيما انجلينا جولي هكاكا؟ قلتها كيف قلت كان ان شاء الله كان نولي كيما انجلينا جولي معناها. ولو راجلك باغ اكزومبل نهار اخر يقول لك لا ما نحبش انا تتبنى صغير عايشه؟ تقنعوا. علاش عايشه تصورت فوق السطح وما قلتش الناس اللي ذاك سطح وفوتوشوب؟ هو مش سطح هو لاك دو بلوتو. وانا ما خبيتش ومهبطه لي ستوريز راني انا مهبطه لي ستوريز لو جور ميم اما ماك تعرف العباد حبوا يعملوا شويه امبيونس شويه جو سما ما تغششتش وعلى نمرو ساقك بورتون ساقك صغيره تي هما توت فازون حتى كان ساقي كبيره لي مانكان الازين المانكانات ساقهم كبار معناها سي ان كومبليمون اكزاكتومون انا قصيره وساق جو شوز جو 38 معناها هما حبوا يعملوا هكا شويه امبيونس خليوه. صحيح ولا غلط انك تصالحت انت وباي زردي؟ غلط. ما تصالحتوش؟ تصالحنيش وما عنديش مشكله معاه. سامحتها بينك وبين روحك؟ ما عنديش مشكله معناها. لا نسأل فيك سامحتها معناها؟ جو با رونكونيير معناها شنو هو اللي صار معناها هي ما غضتني منها صحيح ما كهو. تبعت اللي صار بينها وبين كلاي بي جي؟ تبعت. جيت مع صف بيا ولا صف كلاي؟ مع الزوز. ما هذا غلط وهذا مع الزوز. تلوم عليهم الزوز. عايشة شنو الجديد في الأيامات الجاية بعد الكليب؟ تعبت فما مشروع تمثيل حاجة هكا؟ فما مشروع تمثيل باش نرجع للتمثيل إن شاء الله قدرة ربي معناها. في رمضان؟ لا مش في رمضان. سينما اكزاكتومون. سينما باش نشوفك أول مرة في السينما؟ أول مرة في تونس. أول مرة في ان لون ميتراج ولا ان موين ميتراج معناها خاطر عملت دي كور ميتراج. دونك نتصور إن شاء الله نلقى في أيام خرطاج السينما. أي اللي كنت غايبة فيه عليها السنة؟ أنا نقول جو نبارتيسيب با مادام ما عنديش عمل. دونك ان شاء الله العام الجاي في 2020 تكون موجوده في ايام قرطاج السينمائيه. نتمنى لك برشا توفيق عايشه ان شاء الله تعدى الانترفيو سامباتيك تري سامباتيك. ميرسي بوكو والله ان غران ميرسي وميم. نتمنى لك برشا توفيق. ميرسي لتوت ليكيب. ميرسي امينه بورانجه في الاعداد. ميرسي سماح في الاخراج. شيماء سياح في التصوير. كنزه في الديجيتال. كنت معكم اميمه العياري. باي باي. تشاو تشاو.